على ضفاف النهر، حيث يتقاطع الجسر مع الغابة الكثيفة، كان هناك طفل صغير يدعى آدم. آدم كان مغامرا بطبيعته، دائم الترحال في قلب الغابة مكتشفا أسرارها. في يوم من الأيام، وبينما كان آدم يلهو على الجسر مبتسما ومنشغلا بمراقبة الأسماك التي تسبح أسفل منه، فقد توازنه ولحظات وجده يسقط سريعا في النهر. الجسر في تلك اللحظة لم يكن مهددا بالمرة، وبالتالي لم يلحظ أحد سقوط آدم. قارب التيار جعله ينجرف سريعا تحت الجسر، حيث علق بين الصخور والطين. لمدة 7 أيام كانت الغابة تعيش على صوت نداءات آدم اليائسة طلبا للمساعدة، لكن الأصوات التي أعطاها الغابة لم تكن كافية لإيقاظ اهتمام أي إنسان. ذات يوم كان هناك فيل ضخم كان يشرب من ماء النهر. بالفطرة التي منحها له الله، شعر بشيء غير معتاد، فأطلق أذنيه ليستمع إلى النداء الضعيف. تتبع الصوت واخترق الماء ليقترب من آدم. بخراطيمه الواسعة وقوته الهائلة، قام الفيل بسحب آدم من بين الصخور إلى مكان آمن. تبني بيده الكبيرة برفق صغير، ورفعه من الماء معلقا إياه إلى ظهره. عاد بآدم إلى حافة الغابة، حيث قرية آدم الصغير، وبصوته الرنان نادى أهل القرية الذين تجمهروا حولهم مذهولين. أهل القرية عندما رأوا الفيل يحمل آدم بين أنيابه بلطف، تفاجأوا واستغربوا من المشهد غير المعتاد. شكروا الفيل على شجاعته وحكمته، وأدركوا قيمة الطبيعة وحكمة مخلوقاتها. آدم تعلم شيئا واحدا من هذه التجربة، أن الطبيعة تمتلك قلبا أحيانا يفوق رحمة الإنسان، وأن المغامرة قد تحمل في طياتها دروسا مختلفة. عاد الفيل إلى الغابة وكأنه يعلم أنه قد أدى رسالة عظيمة، تاركا الجميع بدهشة من خفة حركته وفهمه العميق لأصوات الطبيعة.